الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع آداب المساجد وأحكامها. إخوة الإيمان، المساجد بيوت الله، أذن الله ببنائها وعمارتها وصيانتها، فقال تعالى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب البيوت إلى الله مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها، أو أحب البلاد إلى الله مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. وما ذلك إلا لأن المساجد محل نزول الرحمات ومحل الطاعات، والأسواق محل الغش والخداع والكذب. ولعظيم فضل المسجد شرع لقاصدها آداب يجب على المسلم أن يلتزم بها. فعلى المسلم أن يتجمل من ثياب وطيب وسواك ما يستطيع، لأن الله عز وجل يقول: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. فلا يجوز له أن يصلي في ثوب رقيق يشف عنه، أو ضيق يكشف عن عورته، أو قصير ينحسر عن سوءته عند سجوده، أو ثوب مسبل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أسبل إزاره في صلاته فليس من الله في حل ولا حرام. رواه أبو داود، والحديث في صحيح أبي داود. ومن آداب المساجد أن يتجنب الروائح الكريهة من العرق أو من رائحة الطعام. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من أكل البصل أو الثوم أو الكراث فلا يقربن مسجدنا، فإن الملائكة
تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. رواه مسلم في صحيحه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان الناس ينتابون الجمعة من منازلهم ومن عوالي المدينة، ويلبسون العباءة ويصيبهم الغبار فيخرج منهم الرائحة الكريهة، فجاء إنسان منهم وهو عندي، يعني النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: لو أنكم تطهرتم ليومكم هذا. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما. إخوة الإيمان، ومن آداب المسجد صلاة تحية المسجد ركعتين قبل الجلوس. قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه أبو قتادة الأنصاري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين، وإذا جاء أحد والإمام يخطب يوم الجمعة فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. فعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: جاء سليك الغطفاني والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم الجمعة فجلس، فقال صلى الله عليه وسلم: يا سليك، قم فاركع ركعتين وتجوز فيهما. ثم قال: إذا جاء أحدكم يوم الجمعة والإمام يخطب فلا يجلس حتى يصلي ركعتين وليتجوز فيهما. إخوة الإيمان، ومن آداب المسجد عدم مخالفة الإمام بشروع صلاة نافلة أو سنة راتبة حينما أقيمت الصلاة المفروضة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. فمن مخالفة بعض المسلمين دخولهم المسجد، وخاصة في صلاة الفجر، والناس يصلون في جماعة وهو يدخل ويصلي ركعتي الفجر أي سنة الفجر، ولا يلتحق بالجماعة حتى يكمل الركعتين. هذه بدعة محدثة، وهذا مخالف لهدي النبي صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. ومن فاتته سنة الفجر فبإمكانه أن يقضيهما بعد طلوع الشمس بربع ساعة، أو يصليهما بعد صلاة الفجر كما قد ثبت عن بعض الصحابة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، ومن آداب المسجد المهمة ألا يقطع المسلم خشوع المصلين بأصوات المقاطع الغنائية والأجراس الشيطانية التي يضبطونها في الجوالات. فعلى المسلم أن يغير هذه الأصوات بأصوات عادية أو الرنين العادي، ويجعلها صامتا حينما يدخل المسجد، فإن هذا يقطع خشوع المصلين ويقطع خشوع القارئ لقراءة القرآن،
نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم أطعم جائعهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوباء والزلازل والمحن. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، وصلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.